السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا فكرة انه نطلع خلفيات اليوتيوب، مثلا اي صور خلفيات وين ما تخلين على الواتساب او على التلي او على اليوتيوب. وشكرا على هذا دعمكم على اليوتيوب، كلش فرحتوني على هذا الدعم وعلى هذه المشاهدات وعلى هذه التعليقات الحلوة وكل شيء. هسه نروح الى جوجل، نكتب على جوجل وندور نريد على صور انمي، صور انمي، وتدور اي شي تريدون، وتدور انتو راح تطلع لكم هنا. هاي هنا مثل فيديوهات وصور والويب وكل شيء. هنا راح تطلع لكم فوق، تضغطون على الصور. هسه انا ضغطت على الصور، وهذه الصور بنات وشباب. والثاني شغلة، نقص صور عن الأم. الله يحفظ الأمهات العربية جميعا. وهذا الخلفيات الصور، والدور نريد اي شيء انتو بدكم يا. هسه على صور قلب. هذا الصور وخلفيات. وبعد صور عن الغاز الأذكياء، أو تريدون أن تطبون وتكون صورة. هذا أي شيء تريدونه، بس تدخلون على جوجل. نخرج. شباب، هنا خلصت حلقتنا لهذا اليوم، واريدكم دعمتكم حتى نوصل 1000 مشترك. إن شاء الله برجع لكم بالفيديوهات السابقة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.